السلام البنات، اليوم ان شاء الله غنصايب معكم البطبوط. المهم اول حاجة كنحتاجوها هي دقيق ال force عادي، وشوية ديال الفينو، وشوية ديال الملحة، ومعلقة كبيرة ديال السكر، ونص ملعقة صغيرة ديال الخميره ديال الخبز، ومعلقة كبيرة ديال زيت الزيتون. صافي كنخلطوهم مع بعضياتهم مزيان وكنعجنو بماء دافئ. ومن بعد ما عجننا العجينة ديالنا البنات غنخليوها تخمر مزيان. ومن بعد ما خمرات كنخليوها تخمر هكا شي ساعة. ودابا البنات كما كتشوفوا كنحيدوا من هذاك الهواء. ودابا كنجيبوا اللعيبة اللي غنقطعوا بها العجينة ديالنا. المهم اول حاجة كنديروها هي كنرشوا الدقيق على سطح العمل، وكنجيبوا العجينة ديالنا وكنرشوها بالدقيق مزيان باش ما تلصقش لينا. ودابا غنطلقوها بالدلاك. خاص البنات العجينة ديالنا تجي رقيقه مزيان. كما كتشوفوا البنات دابا غنبداو نشكلو فيها كما كتشوفوا. وغنستمروا بنفس الطريقة البنات تنسالوا العجينة ديالنا كاملة. المهم البنات دابا غنحطوهم يرتاحوا واحد نص ساعة هكاك ولا ربع ساعة، ومن بعد غنطيبوهم في المقلاة. كما كتشوفوا البنات اول حاجة كديروها البنات كدهنوا المقله بشوية ديال الزيت باش كيجي اللون ديالهم ذهبي كما كتشوفوا بحال هكا. المهم البنات انا درت وحدين صغارين وحدين كبارين، وانتم ديروا اللي حبيتو على حسب المقياس اللي بغيتو. المهم البنات دابا غنكملوا البطبوط ديالنا وغندوزو باش نوجدوا معكم الحشوه. بالنسبة للحشوه البنات اول حاجة كنديروها هي زيت العود، عندنا هنايا الصدر ديال الدجاج والبصله. كنخليهم يتقلاو مع بعضياتهم. من بعد كنحطوا شوية ديال الملحة ملون اصطناعي وشوية ديال التحميره وشوية ديال السكينجبير، كنخليوهم يتشحروا مزيان. صافي وكنخلطوهم مع بعضياتهم، كنخليوهم حتى يتشحروا مزيان. ومن بعد كنضيفوا عليهم الربيع. وشوية ديال الثومه ومعلقة كبيرة ديال مطيشه الحك. ودابا البنات كندوزو كنقطعوا الخبيزات ديالي كما كتشوفوا. كيفاش كيجيو لداخل، كيجيو ما كيجيوش فيهم داك اللب، انا كيعجبوني بحال هكا. من بعد ما سالينا البنات دابا غنبداو نعمروهم. المهم انا هنايا درت جوج ديال الحشوات. الحشوه الاولى راكم شفتوها البنات، وزدت عليها غير شوية ديال الشعرية وشوية ديال الخس. وبالنسبة للخلطه الثانية درت فيها الشعرية والثوم، درت فيها الذرة، ودرت فيها الخس وصافي كما كتشوف. دابا غنعمرو البطبوط ديالنا كله. المهم انا قلت لكم البنات الحشوه كتبقى اختيارية، تقدروا تعمروا فيهم اللي حبيتو. ومن بعد ما سالينا البنات هذا هو الشكل النهائي ديالهم. صراحة كيجيو بنينين وخفافين. نتمنى انكم تجربوهم. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لي متابعه للصفحه، وبسلام عليكم.